أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان فأزلهما الشيطان فأزلهما الشيطان فأزلهما الشيطان मीम के ऊपर ज़बर है فأزلهما الشيطان فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه आवाज़ मिलाएं مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف आवाज़ मिलाएं هداي فلا خوف هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو بعضكم لبعض عدو
वक़ुलना नहीं है वक़ुलना बितू बअदुकुम लिबअदिन अदुव्व وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين ولهم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه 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 إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع فإما يأتينكم مني هدى فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع فإما يأتينكم فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون هداي ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ومن تبع فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن تبع هداي فلا خوف فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم
يحزنون فمن